بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله متابعينا ومشاركينا في قناة لم الشمل ما بين الإخوة المغاربة والجزائريين. كما العادة قبل ما ندخلوا في موضوعنا ما تنسوناش بمشاركة، بارطاج، تعاليق ورمز إعجاب، هذا فضلا منكم وليس بأمر. اليوم غادي نتحدثوا على واحد اليوتيوبر جزائري اللي تكلم على أن بعض المغاربة أهانوا العالم الجزائري. إهانة العالم الجزائري أو إهانة العالم المغربي هي مرفوضة بكل صراحة. هذا اليوتيوبر الجزائري اللي الاسم ديالو على ما اظن كشيخه ولا بنت الشيخه ولا كشيخه مثل بحكا، كنت دائما تنتابع هذا اليوتيوبر الجزائري. كان دائما الكلام ديالو كلام شويه نابي وكلام ساقط بكل صراحه. كانوا دائما تسب المغاربه بشي ويقذفوا المغاربه بكلام ساقط بكل صراحه. تفاجأت بكل صراحه. هذا اليوتيوبر تيتكلم بواحد الطريقه اللي هي مقبوله في المقدمه ديال الكلام ديالو، تكلم بواحد الطريقه اللي هي مقبوله وبحال بعث بواحد الرساله لاحرار المغرب وللعقلاء المغاربه، تيقول لهم شوفوا خوتكم المغاربه كيفاش تعاملوا مع العالم الجزائري. عزكم الله. بعض الناس الغير عقلاء حاطين العالم الجزائري في مرحاض، اعزكم الله. كلام جميل من هذا اليوتيوبر اللي قلت لك فاجئني بكل صراحه. هذيك المقدمه ديال الكلام ديالو الجميل، هو يبعثوا برسائل شوفوا شهدوا خوتنا المغاربه على هذا الانسان ولد بلادكم كيفاش تعامل مع العالم الجزائري. خويا كشيخه، تنشكركم بعد هذه المقدمه الجميله. وقال في كلام ديالو بكل صراحه، احنا دائما كلمه حق خصنا نقولوها. قال بانني كان بالامكان ديالي انا ندير نفس الشيء في العالم المغربي، ولكن انا اكبر من ذلك. شكرا جزيلا، هذا شيء جميل، مقدمه جميله، كلام جميل. اي انسان قادر يدير اشياء اللي هي غير جميله، ولكن اليوم انت تعففتي ورفعتي المستوى وقلتي بانك انت كنت قادر انك دير بحال هذا النفس، هذا الانسان اللي خدا العالم الجزائري وحطه في المرحاض، اعزكم الله. اذا هذا الشيء جميل، مقدمه جميله من كشيخه، هذا اليوتيوبر الجزائري خويا كشيخه. احنا كمغاربه وانتم كجزائريين بالنسبه لنا الاعلام هي خط احمر بكل صراحه. احنا ما نبغيوش اللي يهين العالم المغربي، وكذلك ما نبغيوش اللي يهين العالم الجزائري. وهذو البعض خويا الشيخة منا ومنكم اللي يديروا هذه الافعال، الذين لا يمثلون الشعب المغربي اكثر من 40 مليون، ولا يمثلون الشعب الجزائري لأكثر من 40 مليون نسمة. إذا باش نكونوا متفقين ونرجعوا للذاكرة خويا كشيخة للوراء، في القنصلية الجزائرية في الدار البيضاء كان واحد المتهور مغربي متهور اطلع للسطح ديال القنصلية الجزائرية وهبط العلم الجزائري. فكان الرد من طرف السلطات بان تم السجن ديالو اللي ما عرفش المده، ولكن اكثر من 3 اشهر سجنا لانه اهان العالم الجزائري. احنا كدوله مغربيه او كشعب مغربي ندين بكل صراحه هذه الاشكال، وحتى الدوله الجزائريه والشعب الجزائري يدين هذه الاشكال. ما نبغوهاش نشوفها لان هذه الاشياء ما تتشرفناش احنا كشعب مغربي وكشعب جزائري او كدوله جزائريه او كدوله مغربيه. كما قلت خويا كشيخه، هذا الشخص اللي كان طلع للقنصليه وهبط الاعلام ديال الجزائر تم سجنوه. فيديو اخر ديال واحد المغربي غير عاقل متهور، تيرقع هاز واحد السيف ما عرفناش من منطقه، واش فاز ولا مكناس، وحرق الاعلام الجزائري.
ما بقيناش شنا داك الشخص، ما بقيناش شنا عمل شي فيديو من وراه، لان هذيك الاشياء اقل تدينها الدوله المغربيه ولا الشعب المغربي، وكذلك اي متهور جزائري غيخرج الشعب الجزائري والدوله الجزائريه غادي تدين هذيك الافعال، لان افعال بكل صراحه افعال بشعه ندينها جميع. اذا خويا الشيخه نتمنى تكون الرساله تكون واضحه بكل صراحه. ورجع للتاريخ بان هذاك المتهور المغربي اللي جاء العالم الجزائري وهبطوا، وهذاك المتهور الاخر، هذا الانسان هذا اللي تكلمتي عليه، هذه رساله للسلطات انها تبحث عليه، تبحث على هذا الشخص، تبحث على هذا الفيديو هذا الذي اساء الى العالم الجزائري والمحاسبه ديالو بكل صراحه. وكذلك هذه رساله للسلطات الجزائريه وللشعب الجزائري، من يهين العالم المغربي سوف يحاسب. هذه الاشياء مفروغ منها مهما اختلافنا السياسي ما بين المغرب والجزائر. ما خصناش نوصلوا اننا نتعاملوا مع الاعلام ديالنا شيء خطوط حمراء بكل صراحه خويا الشيخه. ولكن مقدمه ديالك كانت جميله، ولكن النهايه اقول لك خويا الشيخه ليست بجميله، لان تكلمتي في مقدمه وقلتي بانني ما غاديش نكرر هذا الفعل اللي قام به هذا الشيء، ولكن في الاخير جاوبتي بعض الاخوه الجزائريين اللي تيتكلموا في التعليق ديالهم بان المغاربه والجزائريين اخوه. قلت لهم بان انا لست خوتي راهم في الدار، وقلتي عندنا جاره طلابه عنيتي بها التوانسه، وعندنا جاره استحي ان اقول هذه الكلمه. اذا خويا الشيخه كانت المقدمه جميله، ولكن كانت غير جميله. ارفع معنا خويا المستوى الشيخه، خويا ارفع معنا المستوى ونقولها لك بكل صراحه. الكلام النابي خويا، انت مسلم خاصك تتكلم كلام معقول. وخويا هذيك القباحه وكل شيء التوانسه قباح والمغاربه قباح والمصريين قباح، وفما مشيتي كاين الصالح وكاين الطالح وكاين في المغرب بحالك كثار خويا، فهمتيني، كثار وما نحبهمش انهم يتكلموا. حنا نبغوا دائما اصحاب العقول النيره والقلوب الصافيه هما اللي يتكلموا. وفي الاخر خويا الشيخه دائما نقولها لك خويا، نحن ندين هذه الافعال بكل صراحه، ندينها بشده. العالم الجزائري والعالم المغربي خط احمر، حنا نزعفوا ونتقلقوا لا شنا شي جزائري اهان العالم المغربي وبقى فينا الحال. ومع ذلك اي انسان اهان العالم الجزائري سوف نكون له بالمرصاد. هذه كلام واضح خويا. هذا الشخص هذا يجب محاسبته. هذا الشخص هذا يبحثوا على الفيديو ديالو اللي عمل اللي دار العالم الجزائري في عزكم الله في المرحاض، خاصو يتحاسب. واي انسان اهان العالم الجزائري هنا في المغرب لا بد من السلطات محاسبته. وكذلك في الجزائر من اهان العالم المغربي يجب على السلطات الجزائريه معاقبته، لاننا نحن دائما ندفع الى المحبه والى السلام. نساو خلافاتنا، نساو مشاكلنا، ولكن باش نخليو كذلك رساله اخرى من يتهجم على المغاربه من داخل الجزائر فلا بد من السلطات الجزائريه يقولوا لي خوتي الجزائريين لا ما كاينش. حنا تنقولوا او اي انسان يتهجم على الجزائريين من هنا خاصنا نوضعوا له حل، لانهم حنا ندفعوا الى السلام وندفعوا الى المحبه وندفعوا الى اشياء جميله. ما يجيش واحد اليمني او مصري او لبناني انه يستغل الصراع ديالنا من اجل الاسترزاق ومن اجل اثاره المشاكل بيننا كشعب مغربي وكشعب جزائري. نختم اخويا الشيخ الله يرضى عليك. اذا خويا الشيخه دير عقلك خويا، الله يهديك خويا الشيخه. مقدمه جميله شكرتك عليها، انت ما درتيش الفعل اللي قام به هذا، وهذا نبل منك وتحياتي ونحييك عليها. ولكن في الخاتمه قلتي عندنا جاره طلابه قصدتي بها الشعب التونسي، وهذه اهانه للشعب التونسي، وقلتي واحد الكلمه نستحي اننا نقولها. اذا رفع معايا خويا المستوى، وحنا اشقاء وحنا مسلمين خويا،
وحنا فينا الصالح وفينا الطالح. اذا خويا راك بعقلك خويا، والله يهديك والله يهديك. وهذا الشيء هذا اللي تيقوموا بهذه الاشياء لا يمثلون الشعب الجزائري او الشعب المغربي. رساله واضحه خويا الشيخه